بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وحفظا من كل شيطان مارد وحفظناها من كل شيطان رجيم وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم إن ربي على كل شيء حفيظ وربك على كل شيء حفيظ اللهم صل على محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد وبارك وسلم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وحفظا من كل شيطان مارد وحفظناها من كل شيطان رجيم وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم إن ربي على كل شيء حفيظ وربك على كل شيء حفيظ اللهم صل على محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد وبارك وسلم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وحفظا من كل شيطان مارد وحفظناها من كل شيطان رجيم وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم إن ربي على كل شيء حفيظ وربك على كل شيء حفيظ اللهم صل على محمد وبارك وسلم اللهم
صل على محمد وبارك وسلم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وحفظا من كل شيطان مارد وحفظناها من كل شيطان رجيم وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم إن ربي على كل شيء حفيظ وربك على كل شيء حفيظ اللهم صل على محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد وبارك وسلم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وحفظا من كل شيطان مارد وحفظناها من كل شيطان رجيم وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم إن ربي على كل شيء حفيظ وربك على كل شيء حفيظ اللهم صل على محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد وبارك وسلم